صباح الخير عليكم اخواني اخواتي الكرام، تحياتي لكم من اخوكم والعصير اللي كيحبكم كيحب هذا الوطن في الله. صباحكم سعيد، صباحكم جميل، وصباحكم اجمل من جميل اخواني اخواتي. اليوم ان شاء الله باذن الله كندوروا على هاد المشماش. هانتوما اخوتي خصنا نحيد ليه هادشي كله باش ما يضيعش ليا الماء، وغادي نخلي ليه 4 فقط، 4 ديال البليصات فقط اللي غادي نخلي ليه 4. هنا كتربي الشجرة اخواني اخواتي الكرام، هنا كتربى الشجرة. هانتوما غادي نخلي لها 1 2 3 4، 4 البليصات فقط اخواني اخواتي باش ما كيضيعوش الماء. بحال هذه كذلك اخواني اخواتي الكرام غادي نحيد ليها هادشي كامل. ها هما شتيهم، كنخليها على 4. تبارك الله المشماش راه مخرج. هانتوما اخواني اخواتي الكرام تحياتي لكم دائما. هنا اخواني اخواتي كتربي الشجرة بشحال بغيتي، بشحال بغيتيها، ب3 بغيتيها ب4. انت ها 1 ها 2، هذا نحيدو، هذا نحيدو كذلك، وغادي نخلي هاد 2 الفوقه. غادي نخلي هذا وغادي نحيد هذا وغادي نحيد هذا، غادي نخلي هذا واحد بوحدو هنايا، غنخلي واحد بوحدو، ها 2 ها 3 ها 4. ها انتم اخوتي، ها 1 ها 2 ها 3 ها 4، بارك عليها على 4 الفريعين. بارك اخواتي الكرام، بقاو معنا في هذا ال vlog هذا، شكرا لكم وتبقاو معنا، تبعونا من الاول حتى الاخر، وتحياتي لكم وتبارك الله عليكم. عند خوكم والعصير كاين شي شوية ديال البرد اخواني اخواتي ديال الغريبي، نتمنى من الله سبحانه وتعالى تجي شي شتيوه اخوتي تكرمنا، الله يكرمنا والله يرحمنا برحمته. ما كرهناش شي شتيوه اخواني اخواتي، واخا كنسقي واخا كذا، ولكن واخا هكاك ماشي بحال الشتا. فلهذا طلبوا معنا ربي اخواني اخواتي يعطيونا الشتا ان شاء الله باذن الله. الطوموبيل ديالي راه فين واقفة الشتا، تبارك الله عليكم، بقاو معنا. صباح الخير عليكم اخواني اخواتي الكرام، تحياتي لكم من اخوكم والعصير اللي كيحبكم كيحب هذا الوطن في الله. صباحكم سعيد، صباحكم جميل، وصباحكم اجمل من جميل اخواني اخواتي. اليوم ان شاء الله باذن الله كندوروا على هاد المشماش. هانتوما اخوتي خصنا نحيد ليه هادشي كله باش ما يضيعش ليا الماء، وغادي نخلي ليه 4 فقط، 4 ديال البليصات فقط اللي غادي نخلي ليه 4. هنا كتربي الشجرة اخواني اخواتي الكرام، هنا كتربى الشجرة. هانتوما غادي نخلي لها 1 2 3 4، 4 البليصات فقط اخواني اخواتي باش ما كيضيعوش الماء. بحال هذه كذلك اخواني اخواتي الكرام غادي نحيد ليها هادشي كامل. ها هما شتيهم، كنخليها على 4. تبارك الله المشماش راه مخرج. هانتوما اخواني اخواتي الكرام تحياتي لكم دائما. هنا اخواني اخواتي كتربي الشجرة بشحال بغيتي، بشحال بغيتيها، ب3 بغيتيها ب4. انت ها 1 ها 2، هذا نحيدو، هذا نحيدو كذلك، وغادي نخلي هاد 2 الفوقه. غادي نخلي هذا وغادي نحيد هذا وغادي نحيد هذا، غادي نخلي هذا واحد بوحدو هنايا، غنخلي واحد بوحدو، ها 2 ها 3 ها 4. هانتوما اخوتي، ها 1 ها 2 ها 3 ها 4، بارك عليها على 4 الفريعين. بارك اخواتي الكرام، بقاو معنا في هذا ال vlog هذا، شكرا لكم وتبقاو معنا، تبعونا من الاول حتى الاخر، وتحياتي لكم وتبارك الله عليكم. عند خوكم والعصير كاين شي شوية ديال البرد اخواني اخواتي ديال الغريبي، نتمنى من الله سبحانه وتعالى تجي شي شتيوه اخوتي تكرمنا، الله يكرمنا والله يرحمنا برحمته. ما كرهناش شي شتيوه اخواني اخواتي، واخا كنسقي واخا كذا، ولكن واخا هكاك ماشي بحال الشتا. فلهذا طلبوا معنا ربي اخواني اخواتي يعطيونا الشتا ان شاء الله باذن الله. الطوموبيل ديالي راه فين واقفة الشتا، تبارك الله عليكم، بقاو معنا. الاخوان والاخوات تحياتي لكم عند خوكم والعصير. نتمنى من الله سبحانه وتعالى la voiture ديالي ترجع كيف كانت، لان ما بقاتش كتيري الطوموبيل. فاش مشيت كنقلب لقيت واحد الفلتر ديال البرد مشى دق. فاخواني اخواتي بدلت ليها وزدت ليها واحد الليترو ديال الزيت، حيت ولات كت consommer شوية الزيت وداكشي بسبب هذا المشكل بطبيعة الحال، لان الطابلو ولا كيشعل ليا فيه سميتو ديال البرد وديال الزيت، وخليتهم واحد المدة وانا ما مسوقش لهم. المهم راني بدلت كلشي دابا، قديت المشاكل، توكلوا على الله خوتي وخواتاتي، ونديماريو راه سالت، نديماريو ونشوفوا القضية واش مزيانه. نديماري نشوف. Démarrer، نشوفوا، نتوكلوا على الله. خاصني الطوموبيل ترجع تيري كي كانت كتيري شحال هادي. يلا بقاو معنا اخواني اخواتي، وتحياتي لكم وما تمشيو فين. غادي نمشيو دابا للسوق ان شاء الله باذن الله، عاوتاني نجيبوا البصله. كان غير هي والبصله، البصله راه كدير 20 درهم الكيلو. البصله اخنوش والبصله كاينش. انا لقيت واحد جوج طاوسات، تبارك الله. شي يا اما العالم، والله الا يا اما العالم، تبارك الله تبارك الله. شحال اخويا؟ شي ثمن معقول؟ فين هو؟ خذ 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 اخويا الطوس. اقول لنا شحال الطوس، قول شحال اخويا الطوس، شحال؟ شي ثمن معقول، شي ثمن ديال ماشي صاحبي، انت ها شي ثمن معقول. ماشي ديال عيني واحد الراجل. الاخوان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اخواني اخواتي، ومرحبا بكم مع اخوكم الناصر. غنوري لكم واحد الحاجة ولكن ما غاديش نقول لكم شنو هي، وبغيتكم تخليوها ليا في التعاليق. بغيتكم تخليوها ليا في التعاليق الا عرفتوا شنو هي هذه. الا عرفتوا شنو هي هذه بغيتكم تخليوها ليا في التعاليق. هذه شنو هي؟ هذه شنو هي؟ هذه شنو هي؟ اللي عرف شنو هي هذه يخليها ليا في التعاليق. شي تقولوا لي ما بايناش مزيان، ها انا بينتها لكم، ها انتم يا باينة مزيان. يلا اللي عرفها يخليها ليا في التعاليق. اخواني اخواتي الكرام، ما كنظنش ان الناس بزاف غادي يعرفوا هاد القضية هذه ولا شنو هي هاد الحاجة هذه. فاخواني اخواتي الكرام، بطبيعة الحال دائما انا غير كنمشي للسوق كنقلب على شي حويجات، شي هميزات، وعندي شي وحدين لما كنمشي كنسوال فهمتي، كنبغي مع رمضان داكشي بنادم راكم عارفين. المهم على ايين اخواني اخواتي الكرام، اللي عارفه يخليها ليا في التعاليق. Peace ليكم اخوان والاخوات، تحياتي لكم مجددا. ولكن اخوتي الغريب، شوفوا هنا في الراس ديالو، شوفوا هادشي تبارك الله سبحان الله العظيم. اول مرة كنشوف هادشي en قرب، بحال العقيق، بحال اللي تقول مصوب، سبحان الله العظيم. هادشي خلقي سبحان الله، وعلى الوينات فيه وعلى بركة الله. اخواني اخواتي، شو تبارك الله قداش، شو قداش، شو الدياله تبارك الله فيها شي 2 متر. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه. التي اخوتي بلاتي نطلق له، بسم الله. سير سير سير، يلا سير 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 سير، توكل على الله وزيد، توكل على الله وزيد. راه مربوط من رجليه، مربوط من رجليه اخواني اخواتي، وانا ما شفتوش، نسيت والله الا نسيت بالله. دوخاتنا الشمس وحق الله اخوتي، دوخاتنا الشمس والعطش، والله الا دوخاتنا الشمس والعطش. وانا ما كيعجبنيش انا يبقى يطلع ليا بنادم هنا، انا دغيا انا كنبقى يطلع ليا بنادم هنا. هانتوما اخواني اخواتي، سير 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 سير، الله اكبر، بسم الله. الله يدخل علينا بالخير والخمير. اخواني اخواتي، هاي نجبد النتيوه ديالو، نجبد النتيوه ديالو، نجبد النتيوه. شحال صعابين صعابين وطار من الريش بزاف. او merde merde، مالك يصبر ناري، غير صبر اصاحبي، غير صبر غير صبر غير صبر. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته اخواني اخواتي، تحياتي لكم. انا خديت هذا الطوس ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، هو المنتج ديالو ما شاء الله. دابا نوريه لكم اخوتي وخواتاتي، بقاو معنا حتى نوريه لكم. انا عجبوني انا هاد الكيرين هذا، عجبني والله الا الصراحة واعر. شوف دابا ديروا منين انا باغي غير نربيه، جيبهم لي جيبهم لي جيبهم لي غير. انا باغي نربيه. شوف عنده الدياله طويلة تبارك الله. ياه شحال تكون فيها هذه؟ شحال تكون فيها شي لا كثار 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 من متر ونص، كثار من متر ونص. ها شوف تبارك الله تبارك الله. وشنو دابا شي ثمن معقول؟ السيدة الصح ياك. صافي. قرب شوية، قرب. ليه شوية، ليه ليه ليه. الموت اخويا، الموت. الاخوان والاخوات، تحياتي لكم من عند خوكم مول العصير. خوتي ها هو داكشي اللي تسقى تبارك الله، الله اكبر. وجعلنا من الماء كل شيء حي. شو تبارك الله الدنيا شبعات ما. اخواني اخواتي الكرام، هذه التومه شاده بالمزيان دابا الحمد لله. طلعت الورق الجديد، هذه باقا ما تسقاش، هذا باقي ما كملش، هادو غيكملوا حتى الليل. ها هو ها هو، اللهم زد وبارك. ها هو ها هو ها هو النتوه ديالو قدامه. ها هو شو تبارك الله على ديالها عنده، اللهم زد وبارك، اللهم زد وبارك. فوقتاش يبدا يطلق ديك الدياله ديالو ويحيح، ما عرفتش فوقتاش، واش حتى كيكون نشاط، حيت دابا يلاه النهار الاول، النهار الاول دابا باقي ما غاديش خصو حتى يولف، خصو حتى يولف. انا نقربوا ليه لذاك البط ولذاك الوز باش ما ها انتم اخوتي، سير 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 وسير اصاحبي، سير. ماشي تسقط ليا الشجرات، لا. شوف تبارك الله انا وصلت عليه. شوف اللهم زد وبارك، اللهم زد وبارك. هاي حداك النتيوه ديالك، هاي حداك النتيوه ديالك، هاي حداك النتيوه ديالك. اللهم زد وبارك. باقي محزومين ليه جناحو تبارك الله على ديالها. شوف اللهم زد وبارك، اللهم زد وبارك، اللهم زد وبارك. الجلبانه فاش تسقات اخوتي رجعت غزاله تبارك الله. الاخوان والاخوات، خرجوا الحسن باش يجي، خرجوا. صباح الخير عليكم الاخوان والاخوات، تحياتي لكم كبيرة من عند خوكم مول العصير. هذه 5:30 ديال الصباح، راني في السوق اخواني اخواتي. بغيت نمشي نشري شوية ديال الزريعه، شوية ديال الزريعه للدجاج. المهم من داخل السوق الاسبوعي، بقاو معنا اخواني اخواتي. الاخوان والاخوات، تحياتنا لكم. هو فين الطبس كيدور، واش كيبان لكم ولا ما كيبانش؟ ها هو فين كيدور، اللهم زد وبارك. غادي تكون فيها كاع هذيك. انا شوف ما عنديش الوقت اصاحبي، انا راه باقي تابعني الطريق، باقي تابعني الطريق، على والو في ميكا. باقي تابعني الطريق. الله يسهل عليك. هو يمشي خليه. هرس دقدق معايا. فين يحسب؟ لا ما يحسب لي، ما نحسب له. خليها عندك نشوف الشاكوش. يلا دقدق معايا في ديك الخمسة. الشاكوش كبير حسن. سلام. هو هوت عندك، هوت وما بغيتش ديك صحاح. انا نهود عندك الطلبي عندي. يلا نوض هو الاول. لا على حسب الثمن، ما تبداش على ظهري. هيا انا كنجي. النقلة موجودة اخوتي، دابا دخلت النقلة موجودة، دخلت موجودة النقلة. الحاجة ما كتبوش. هاي لا تبارك الله النقلة موجودة بزاف. ما كيبيعوا بصله ويبيعوا القماريه، الفرشة، البصله، كل شيء موجود. ما عطاونيش هاد الناس دوك. هاي لا كل شيء موجود. لا ماشي لا لا تبارك الله. السوق متكركب هنايا. السوق متكركب هنايا. كاينين شحال قلت اخويا؟ هذه الدراهم، كل شيء كاين. السيد قدامك خلص زعما هذا. العلف دابا هذا خوتي، العلف الناس اللي كتعلف العلف مزيان. هذه التخليطه ديال العلف، التخليطه ديال العلف اخوتي مخيرة صراحه، والله العظيم. الاجواء ديال السوق في الصباح كتكون مخيرة والله العظيم. التخليطه انا مبر ياك موزونه. انا وزنها ولا نزيد نتاكد منه. انتم الاخوان والاخوات، حنا من داخل السوق الاسبوعي. المهم بقاو معنا اليوم الخميس عاوتاني، غادي نصوروا لكم شنو كاين وفين كنمشيو وفين كنجيو. بطبيعة الحال داكشي اللي كيدوز في النهار كامل غادي نصوروا لكم، ما تمشيو فينا، بقاو معنا وتبعوا معنا الفيديو من الاول حتى الاخر، و peace لكم. الخوت والخواتات، صباح الخير عليكم. هاد الباقه ديال الورود والزهور، المحبين مول العصير. هذه هديه كاع المحبين ديال مول العصير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا زوين ما شاء الله. عنده الدراري الصغار كيقولوا له نخرج. لا، خصك تخرج زين. لا. الدراري الصغار اللي كيقولوا له نخرج. السلام عليكم. الدراري الصغار شحال كتقول عمي؟ 32 بجملة. واللي ضرور ثاني يخرج. واللي عنده بوزلوم هذه بوزلوم. وناري وناري وناري، شريت واحد الخنشه ديال الزرع اخواني اخواتي، فرينه مخلطه دوك الجيوجات، راكم عارفين عندي الجيوجات وعندي كلشي. وشريت كذلك واحد الخنشه ديال البصله عاوتاني تقريبا شي 600 ربطه. بقاو معنا خوتي وخواتاتي. الاخوان تحياتي لكم، ومرحبا بكم مع اخوكم مول العصير. وشوفوا خوتي خواتاتي، اللي كيقول لكم العين ما كايناش، والله الا كاينه بالله. داك تبارك الله داك البراهمان اللي كنت وريتكم ما شاء الله عليه، ولكن شوف مسكين كي كيدير دابا، كيطيح كيطيح. شوفوا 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 الفروج كيفاش كان، وشوفوا كيفاش ولا في نهار واحد هادشي. شوفوا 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 ما شاء الله، عنده شي زغب هنايا مبروم شي حاجة. طب شو كي كيدير مسكين، شوف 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 شوف، لا حول ولا قوة إلا بالله. شوف ما شاء الله ما شاء الله قداش، شوفوا الفروج قداش تبارك الله وكيطيح. شوف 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 شوف، هبط الارض مسكين. شوف كيفاش داير، غير هاد الزغب اللي فيه تشهد تشوف فيه. شوف غير هاد الزغب، غير هاد الزغب هذا اللي فيه تشهد تشوف فيه ما شاء الله مسكين. شوف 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 شحال غزال. شوف شوفوا كي كيدير، شوفوا كي كيدير، شوفوا كي كيدير، شوف كي كيدير، شوف شوف شوفوا كي كيدير مسكين. شوف وقداش تبارك الله ما شاء الله. كنوريو الحاجة وكندم وما باقيش نوري شي حاجة اخوتي، والله ما باقي نوري شي حاجة بكل صراحة، والله ما باقي نوري شي حاجة. لان شوف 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 مسكين، شوف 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 شو كي كيدير، شو كي كيدير، لا حول ولا قوة الا بالله العظيم. وغادي نضطر باش نذبحوه اخوتي، لان ما يمكنش نخليه تبارك الله غليظ بزاف، تقريبا فيه شي 4 كيلو ولا 5 كيلو، ما يمكنش ليا نخليه، نصدق ضايع فيه. هذا كنت مخليته زعما جبتو غير نعلفو داكشي حتى تجي المدام ونذبحو ليها، ولكن دابا غادي نذبحو، ما يمكنش ما نخليهش نغامر به غيضعف ولا غادي يموت، وحده في الجوج. donc غادي نغامر به وغادي نذبحو ونخليه في الثلاجة حتى تجي على خاطرها، احسن من ما نخليها كيمشي يموت ليا ولا شي حاجة. لا حول ولا قوة الا بالله. شوف شوف مسكين، شوف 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 كيفاش شحال غزيول، شوف شوف غزال لواحد الدرجة ما كتصورش اخوتي، والله الا العين حق بالله، عين حق والسحر حق، لا حول ولا قوة الا بالله العظيم. الاخوان والاخوات تحياتي لكم، والعافية شعله يا خوتي وخواتاتي، العافية شعله. عرفتوا ما كيكون مسكين جماعة. هذا جبت واحد شوية ديال الخيزو، هاد الخيزو غير الوالد، انا ما عنديش مع خيزو، ولكن هاد القزبور جبته من هنا من ديك الفيرما اللي وريت لكم، كنت كنقلب على الطوس، جبت منها هاد سميتو هاد القزبور. شوف تبارك الله القزبور واعر، قال لي غير حيد ماشي مشكل، راه درع هذا ديال هذا غادي نديه اخواني اخواتي. البيض ديال السمان ديت البلاطو البارح وندي بلاطو اليوم، وهذا الشيء هذا عاوتاني خوتي ديال البيض، هذا ديال البيض اللي عندي غادي نديه حتى هو للدار باش ما نخليش هادشي هنايا ماشي شي حانج ولا شي حاجة ياكل ليا هاد البيضات. البيضات ديالي انا عزازين عليا بيضاتي. المهم اخواني اخواتي الكرام، تحياتي لكم. قضية شاخذه يا خوتي وحق الله. ما شحال ديال الساعة دابا؟ والله ما عرفت شحال ديال الساعة. نشوف شحال الساعة. والله ما عرفت، ما كتبانش حتى الساعة. انا عرفت نشوف. ويلي ويلي، يلاه 11 ديال النهار. با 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 11 ديال النهار وحنا نشفنا. اخواني اخواتي، المهم بقاو معنا في هذا ال vlog الزويون. الطوس راه حنا لقيناه اخواني اخواتي، ولكن ما بغاش يتشد لينا، ولكن رديناه لواحد البلاصة وخليناه حتى الليل عاد غيشدوا ليا واحد السيد. ها هما المتركين. غدا راني قررت انني غندير لهم واحد البلاصة هنايا، غادي نشارك معكم هاد البلاصة اخواني اخواتي، لانهم ضيعوني، ضيعوا ليا كل شيء. هادشي اللي مغروس انا ما كنتش عارفهم بانهم مضيعين. هادو شتي هاد المصيبة فين هو اخواتي اخواتي. انا ما كنتش كنعرف انا هادو مشاكل وعندهم مشاكل وما كان. هنا غدا غادي ندير لهم واحد البلاصة هنايا، غادي نحبس ليهم هاد البلاصة كاملة بال grillage وغادي نديرها ليهم. غادي نشوف كتولد، ها هي كتولد، ها هي فين كتولد. غادي ندير لهم البلاصات فين يولدوا، غادي ندير لهم كل شيء ان شاء الله باذن الله، ولكن ما غاديش نخليهم. حتى خوتي كرفصوا ليا الدنيا، وانا ما كنتش كنعرف بانهم كيضيعوا لهاد الدرجة. انا كنت غير كنعشقهم نربيهم وصافي، ما قلتش انهم هادو كنحتاجوهم باش كنزيروا ديال ال chambre à air، باش كنزيروا القادوس. انا ما قلتش اخوتي راه انهم كيضيعوا، ولكن غادي نوري لكم واحد اللوبيا راكم déjà شفتوها، هذيك اللي وريت لكم قلت لكم هي نبتات اللوبيا تبارك الله كيفاش نبتات. غادي نوري لكم واحد الديكوراتي كيفاش حسكوها اليوم. انا في الصباح تكعيت كعيت كعيت، طلع لي الدم على الصباح والله، لان ما يمكنش اخواني اخواتي نخليهم هكا يضيعوا ليا كل شيء. غادي تستغربوا اخوتي. شوفوا ردوا اللوبيا، شوفوا كيفاش ردوا اللوبيا. هذه كانت وريتها لكم بحال هكا، ها هي فينا هي. شوفوا كيفاش داروا ليها، شوفوا كيفاش داروا ليها، شوفوا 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 حصدوها على الجدر. ها انتم القران مشط ليه راسو، ماني انا على هذا القران مشط ليه راسو. غادي ندير لهم ال grillage وندخل امهم تما، يولدوا تما، ياكلوا تما، يفقصوا تما، يديروا اللي بغاو تما. يلا بقاو معنا اخوتي. الاخوان تحياتي لكم ومرحبا بكم مع اخوكم مول العصير. وشوفوا اخوتي خواتاتي اللي كيقول لكم العين ما كايناش، والله الا كاينه بالله. داك تبارك الله داك البراهمان اللي كنت وريتكم ما شاء الله عليه، ولكن شوف مسكين كي كيدير دابا، كيطيح. شوفوا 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 الفروج كيفاش كان، وشوفوا كيفاش ولا في نهار واحد هادشي. شوفوا شوفوا شوف ما شاء الله عنده شي زغب هنايا مبروم شي حاجة. طب شو كي كيدير مسكين، شوف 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 شوف، لا حول ولا قوة إلا بالله. شوف ما شاء الله ما شاء الله قداش، شوفوا الفروج قداش تبارك الله وكيطيح. شوف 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 شوف، هبط الارض مسكين. شوف كيفاش داير، غير هاد الزغب اللي فيه تشهد تشوف فيه. شوف غير هاد الزغب، غير هاد الزغب هذا اللي فيه تشهد تشوف فيه ما شاء الله مسكين. شوف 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 شحال غزال. شوف شوفوا كي كيدير، شوفوا كي كيدير، شوفوا كي كيدير، شوفوا كي كيدير، شوف شوف شوفوا كي كيدير مسكين. شوف وقداش تبارك الله ما شاء الله. كنوريو الحاجة وكندم وما باقيش نوري شي حاجة اخوتي، والله ما باقي نوري شي حاجة بكل صراحة، والله ما باقي نوري شي حاجة. لان شوف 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 مسكين، شوف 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 شو كي كيدير، شو كي كيدير، لا حول ولا قوة الا بالله العظيم. وغادي نضطر باش نذبحوه اخوتي، لان ما يمكنش نخليه تبارك الله غليظ بزاف، تقريبا فيه شي 4 كيلو ولا 5 كيلو، ما يمكنش ليا نخليه نصدق ضايع فيه. هذا كنت مخليته زعما جبتو غير نعلفو داكشي تاجي المدام ونذبحو ليها، ولكن دابا غادي نذبحو، ما يمكنش ما نخليهش نغامر به غيضعف ولا غادي يموت، وحده في الجوج. donc غادي نغامر به وغادي نذبحو ونخليه في الثلاجة حتى تجي على خاطرها، احسن من ما نخليه هكا يمشي يموت ليا ولا شي حاجة. لا حول ولا قوة الا بالله. شوف شوف مسكين، شوف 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 كيفاش شحال غزيول، شوف شوف غزال لواحد الدرجة ما كتصورش اخوتي، والله الا العين حق بالله، العين حق والسحر حق، لا حول ولا قوة الا بالله العظيم. اصبح الخير عليكم اخواني اخواتي، صباح الخير وصباح زوين هذا اخواني اخواتي الكرام. تحياتي لكم عند خوكم مول العصير، وجمعه مباركة اخواني اخواتي، ورمضان مبارك سعيد. وكنقول لكم شكرا كاع للناس اللي مابونين عندنا، شكرا للناس اللي غادي يشوفوا هذا الفيديو ان شاء الله وغيتابوناو عندنا. والمرجو منكم اخواني اخواتي دعموا هذه القناة ديال مول العصير، ونتمنى من الله سبحانه وتعالى انه يكون كيعجبكم au moins هذا المحتوى اللي كنديرو. ف6:30 ديال الصباح اخواني اخواتي، عفوا 5:30 ديال الصباح او ستة قل ثلث، وكنتسنى الوالدة تخرج عندي. غادي نمشيو نتوكلوا على الله وغادي نمشيو للفيرما عاوتاني. باقيين كنزرعوا في البصله اخواني اخواتي، باقيين كنقادوا ان شاء الله البليصات اللي باقيين فيهم داك الحجر، وخلاتهم البوكلان، حيت البوكلان كانت كتردم لينا داكشي بكثرة الحجر وكذا. باقي كنقيو بالخدامه داك الحجر، وكنحاولوا اننا نزرعوا البصله وكنستغلوا الاماكن اللي باقا صغيرة بين الشجر. فدعيو معنا اخواني اخواتي بالتوفيق، ودعيو معنا كذلك وندعيو كذلك مع جميع الاخوان والاخوات اللي ما عندوش الله يعطيه، اللي عنده الله يزيدو، اللي مريض الله يشافيه اخواني اخواتي في هذا اليوم ديال الجمعة. وفعلا خصنا ندعيو مع بعضياتنا، لان الجمعة هذا النهار ديال الجمعة وفات الصباح الباكر اخواني اخواتي، ونتمنوا من الله سبحانه وتعالى ربي باش يغفر لنا ولكم ويعطينا رزق ويعطيكم الرزق. شكرا لكم اخواني اخواتي، وتبعوا معنا الفيديو حتى الاخر، ما تمشيو فين. الخرير ديال المياه كيتسمع حدايا، ما كنسخاوش بكم اخواني اخواتي، ونتمنى ان شاء الله باذن الله اليوم نصور لكم عاوتاني شي حاجة زوينة، نصور لكم داك الروتيني ديال الفيرما. الشجر تبارك الله حيح ما شاء الله، كلشي خرج، الجلبانه خرجات، اللوبيا خرجات، شنو البطاطا حتى هي خرجات. اما الشجر تبارك الله ما شاء الله كلشي دار الورود، المشماش حيح، كلشي حيح تبارك الله. الله يزيدنا خير في خير، الله واللي ما عندوش قلت لكم الله يعطيه اخواني اخواتي من عنده، واللي تسنى اخوتي تسنى الله سبحانه وتعالى. والانسان يكون مزيان ويكون صادق مع نفسه اولا، وربي راه ما يضيعوش، راه الا كنتي ضايع واحد النهار يجي ربي وغيعوض لك كل شيء. لهذا اخواني اخواتي ديروا اليقين ديالكم بالله سبحانه وتعالى، وكونوا متشبتين بالمبادئ ديالكم وبالاخلاق ديالكم، والله سبحانه وتعالى يرزقكم او يرزقك من حيث لا تحتسب. فاخواني اخواتي الكرام، البدوية ديال هي جاية، كنقول لكم شكرا لكم وبقاو معنا وتبعوا معنا هذا ال vlog هذا عاوتاني ديال هذا اليوم الجمعة، وجمعه مباركة لكم اخواني اخواتي، وهذه ثاني جمعه في هذا رمضان. نتمنوا من الله سبحانه وتعالى هذا رمضان يعوم عليكم بالخيرات اخواني اخواتي والازدهار. تبعوا معنا ال vlog من الاول حتى الاخر، peace لكم. صباح الخير عليكم اخواني اخواتي الكرام، تحياتي لكم مع اخوكم مول العصير. كنقلب على واحد اللعيبة، تشوفوا اخواني اخواتي هاد الفيرما، شوف هاد الفيرما مساكن ماليها ماتوا وسمحوا فيها. شوف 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 كلها يبدات، كل فيرما هذه ديال التفاح اخواني اخواتي. هربوا لي دوك الطاوسات وراني خارج كنقلب عليهم، وكنلقى هاد الفيرما هذه باقي فيها ال goutte à goutte، باقي فيها كلشي، ولكن كلشي يابس، ما بقى لا عساس لا والو. خربوا الديور، خربوا كلشي، خربوا كلشي، سرق البيبان، سرقوه والله الا البيبان سرقوه. فاخواني اخواتي الكرام راني كنقلب على دوك الطاوسات مشاو ليا، ما عرفت فين مشاو ولاد الحرام وخرجوا ليا. فشكرا لكم اخواني اخواتي على الوفاء وعلى الاخلاص ديالكم، بقاو معنا ما تزابيوش، تحياتي لكم وبقاو معنا حنا هنايا. الاخوان والاخوات تحياتي لكم ومرحبا بكم مع اخوكم مول العصير. الموت ديال الصاد خوتي وخواتاتي، هذه جوج ديال النهار انايا في هاد الميها، هاد الميها هادي عين الله البدوية d'origine. هاي كتبردي كتبردي انتما شوفوا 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 شوفوا. الاخوان تحياتي لكم عند خوكم مول العصير. غادي نوري لكم الذكر ديال التفاح، او فيه الذكر هو هذا صغيور خوتي وخواتاتي، شتوه صغيور، هو هذا الذكر ديال التفاح سبحان الله العظيم. ها انتم كاين كيفاش كيولد، هو كيفاش كيولد، هذا هو الذكر ديال التفاح. ها انت دابا كتلقاه دائما بين الخط والخط، كتلقى واحد الذكر، كتلقى واحد الذكر. اخواتي هذه فيرما ديال التفاح كبيرة تبارك الله ما شاء الله، شي 250 مليون باش شراها واحد السيد، عاد شراها 250 مليون تبارك الله. اللهم زد وبارك اخواني اخواتي ما شاء الله. هاد الفيرما غزاله بزاف، فيها داكشي غزال، فيها la plupart ديال التفاح والبرقوق ديال الخضرة هما اللي فيها اخواني اخواتي. فتحياتي لكم بعد خوكم والله عصير، وبقاو معنا كملوا معنا هذا ال vlog، ما تزعفوش وما تمشيو فين. واش بان ليك؟ بقاو معنا اخوتي وما تمشيو فين. الاخوان والاخوات تحياتي لكم. حنا باقي كنقلبوا اخواني اخواتي على هذا الطوس. بان ليك فين بان؟ ها هو قدامي، ها هو. النتوه ديالو فين هي؟ فين هي مرتك؟ فين هي؟ فين هي مرتك؟ ولكن هي شوف، هي تقدر تكون باقا غير تما، فهمتي؟ شوف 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 شحال كيهرب، شوف شوف شحال كيهرب، شوف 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 شوف. ايوا دابا غادي نبقاو نتجاراو معاه حنا صايمين. الاخوان تحياتي لكم مرة اخرى اخواني اخواتي، راني مازال كنقلبوا على داك الطوس، غير كندخل لهاد ال ferme هنايا، كاع ال ferme ديال هنايا راني كنقلب. شفت واحد خينا طالق واحد الموتور كيسقي وقال لي سير شوف لهاد الجهة، سير شوف لهاد الجهة في وسط الفيرما. اخواني اخواتي قال لي راني شفتو كيغوت هنا. ايوا حنايا مازال كنشوفو في هاد الفيرما اخواني اخواتي، يا ربي نصيبوه ما نتعاتقش. واليوم غندور على باباه ال grillage، والله يا باباه حتى غندور عليه ال grillage، غندور عليك ال grillage اليوم، غندور عليك ال grillage، ما تخرجش والله ما تخرج. سمعت الموتور démarré، حسب لي هو اللي طار. ويا خوتي وكيطير بزاف، ما عمرني كنت كنعرف الطوس كيطير بزاف ورابطين ليه الجناح ديالو وكيطير مصيبة شحال قبيح. اوي اوي اوي، ما عمري كنت كنعرف الطوس قبيح لهاد الدرجة، والله العظيم. كاين الاخوان والاخوات تحياتي لكم، والعافية شعله يا خوتي وخواتاتي، العافية شعله. عرفتوا مع كيكم مسكين جماعة. هذا جبت واحد شوية ديال خيزو، هاد خيزو غير الوالد، انا ما عنديش مع خيزو، ولكن هاد القزبور جبته من هنا من ديك الفيرما اللي وريت لكم. كنت كنقلب على الطوس، جبت منها هاد سميتو هاد القزبور. شوف تبارك الله القزبور واعر. قال لي غير حيد ماشي مشكل، راه درع هذا ديال هذا غادي نديه اخواني اخواتي البيض ديال السمان. ديت البلاطو البارح وندي بلاطو اليوم. وهذا الشيء هذا عاوتاني خوتي ديال البيض، هذا ديال البيض اللي عندي غادي نديه حتى هو للدار باش ما نخليش هذا الشيء هنايا ماشي شي حانج ولا شي حاجة ياكل ليا هاد البيضات ديالي انا عزازين عليا بيضاتي. المهم اخواني اخواتي الكرام تحياتي لكم. قضية شاخذه يا خوتي وحق الله. ما شحال هادي الساعة دابا؟ والله ما عرفت شحال هادي الساعة، نشوف شحال الساعة. والله ما عرفت، ما كتبانش حتى الساعة. انا عرفت نشوف ويلي ويلي، يلاه 11 ديال النهار، با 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 11 ديال النهار وحنا نشفنا. اخواني اخواتي المهم بقاو معنا في هذا ال vlog الزويون. الطوس راه حنا لقيناه اخواني اخواتي، ولكن ما بغاش يتشد لينا، ولكن رديناه لواحد البلاصة وخليناه حتى الليل عاد غيشدوا ليا واحد السيد. ها هما المتركين. غدا راني قررت انني غندير لهم واحد البلاصة هنايا، غادي نشارك معكم هاد البلاصة اخواني اخواتي، لانهم ضيعوا ليا كل شيء. هادشي اللي مغروس انا ما كنتش عارفهم بانهم مضيعين. هادو شتي هاد المصيبة فين هو اخواتي اخواتي. انا ما كنتش كنعرف انا هادو مشاكل وعندهم مشاكل وما كان. هنا غدا غادي ندير لهم واحد البلاصة هنايا، غادي نحبس ليهم هاد البلاصة كاملة بال grillage وغادي نديرها ليهم. غادي نشوف كتولد، ها هي كتولد، ها هي فين كتولد. غادي ندير لهم البلاصات فين يولدوا، غادي ندير لهم كل شيء ان شاء الله باذن الله، ولكن ما غاديش نخليهم. حتى خوتي كرفصوا ليا الدنيا وانا ما كنتش كنعرف بانهم كيضيعوا لهاد الدرجة. انا كنت غير كنعشقهم نربيهم وصافي، ما قلتش انهم هادو كنحتاجوهم باش كنزيروا ديال ال chambres باش كنزيروا القادوس. انا ما قلتش اخوتي راه انهم كيضيعوا، ولكن غادي نوري لكم واحد اللوبيا راكم déjà شفتوها، هذيك اللي وريت لكم قلت لكم هي نبتات اللوبيا تبارك الله كيفاش نبتات. غادي نوري لكم واحد الديكوراتي كيفاش حسكوها اليوم. انا في الصباح تكعيت كعيت كعيت، طلع لي الدم على الصباح والله، لان ما يمكنش اخواني اخواتي نخليهم هكا يضيعوا ليا كلشي. غادي تستغربوا اخوتي. شوفوا ردوا اللوبيا، شوفوا. شوفوا كيفاش ردوا اللوبيا هذه، كانت وريتها لكم بحال هكا. ها هي فينا هي، شوفوا كيفاش داروا ليها، شوفوا كيفاش داروا ليها، شوفوا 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 حصدوها على الجدر. ها انتم القران مشط ليه راسو، بان هنا على هاد القران مشط ليه راسو. غادي ندير لهم ال grillage وندخل امهم تما، يولدوا تما، ياكلوا تما، يفقصوا تما، يديروا اللي بغاو تما. يلا بقاو معنا خوتي. ها كنصوروا غير الماء صاحبي، مالك؟ الماء اخي عبد الرحيم، ميها اخي عبد الرحيم، ياك؟ ها واو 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 واو، شي شرفه شحال غزاله يا خويا. ساعة ديال الجديد وما ربع ساعة وانت غير تشرب. شي قسمين درت. الله حول ولا قوة الا بالله. اخواني اخواتي، هاد البلاصة هادي كان فيها اللوبيا، يلا كنرشوها شي شوية، كنرشوها غير باش تلقح، لان ضروري خصها ترش باش تلقح. هي ما كاينه لا شتا لا والو، كانت الشتا بلا ما نحتاجو نرشوها، الا طاحت عليها الشتيوه صافي. ولكن البدوية d'origine راه مسكينه كتنقي الحجرات. شو مسكينه، شوف شوف ما كتجلسش. ايوا اخوتي وخواتاتي، عبد الرحيم ها هو كيسقي، غير هو قاك عطشان عطشان اخي عبد الرحيم. ها غير نسكت. حريرتك حريره، وديك تعمر شي بيدو د الماء من ديك العين. وما عندكش بيدو؟ عندي هذاك اللي في البيت. لاش دير داك اللي في البيت ديالك؟ ياك راجع الصباح. لا ما راجعش. صافي باين. او حسن. لا راجع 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 اخي عبد الرحيم، غير كنضحك معاك. يا سيدي غنجيب جوج غير نسيتو. اخواني اخواتي، حنا كنسقيو هنايا. تبارك الله عليكم، وبقاو معنا ما تزبطيوش، ما تمشيو فين. المي ها خوتي، ها المي هذه دابا الوحدة ديال النهار اخوتي، الوحدة الخطبة هي كتسمع ديال الجامع الخطبة. بارك خليه يهبطوا من ديك الجهة. هذيك راه هي اللي مطرطقة. ما كاينش شي وحده مطرطقين، ها هو، ها هي وحده هنايا، شتيها؟ دابا غادي تمشي. ها هي مطرطقه هذه، شتيها؟ ها هي فين. هذا حب الملوك، هذا حب الملوك كبار تبارك الله، كلشي حيح اخوتي، كلشي حيح. بيكارو ولا عنق حمام؟ هذا والله ما كاين غير البيكارو، شنو عنق حمام، كاين غير البيكارو اخاي، البيكارو البيكارو.